مساء النور. جيتكم بهاد الكسرة الرخسيس بطريقة سهلة سهلة سهلة، فيها واحد l'astuce شوية صغيرة. قبل ما نبدو من فضلكم نتمنى ان شاء الله تدعوا للأخي بالرحمة والمغفرة، فقدناه هذه 15 يوم. نتمنى ان شاء الله يا ربي ترحمه، كثروا لي برك الدعاء، هذا ما نبغي، وشكرا لكم. نبدو الوصفة على بركة الله. درت هنا 3 كيسان نتاع السميد، هنا رطب. هنا غير جعت شوية، كنت راني شحال من يوم ما نقدش كاع ناكل، ايا جات في خاطري قلت نخدمها ليه اليوم، عاد تفكرت قلت نبارطاجيها مع خواتاتي. المهم انا درت 3 كيسان تاع، ما بغيتش نكثر الكسرة، درت 3 كيسان تاع سميد مع 2 مغارف تاع عسل، هذوك المغارف الصغار راكم تشوفوا فيهم. انا ما نديرش السكر، ندير العسل، صدقوني بالعسل تجي تغوي في البنة، تاكليها مع المالح ولا مع القهوة بالحليب ولا مع لاتاي ولا حتى مع ال jus تجي شابة. المهم هنا درت العسيلة، درت انا الخمارة واحد شتو دوك المغرف تاع العشاء نصها، parce que الحمان وبالخف تخمر. هنا درت الملح على حسب الكمية تاع السميد، واحد المغرف هكا صغيرة تاع ملح. انا ما نعرفش المقادير غير شوا اللي يليق نمد المقادير، انا نخدم direct. هنا حطيت المغرف تاع السمن، هنا ما غاديش نديرها كاع، غادي نزيد معاه غير شوية. هنا غادي نجيب الماء، عفوا الزيت. درت هنايا نص كاس، بصح ماشي كاع نص كاس complet، شوية ناقص منه، parce que غادي نزيد شوية تاع السمن. هذاك النص الكاس عفوا تاع الزيت غادي نفرغه في السميد، ونوريكم واحد الطريقة شابة باش تجيكم مرملة وتجيكم تتفتت كي الكاطو، ومن بعد كاع طيبو وتباتو لا ما تيبس ما تنشف ما والو. دوك نقول لكم شنو غادي ديروا. هنا جبت الماء وفوق هذاك الزيت ندير غير شوية تاع ماء. شوفي راني درت لكم غير شوية تاع ماء، هذه هي l'astuce اللي قلت لكم عليه. ايوا نبدا نبسس، شوفوا هنايا كيفاش غادي ندير. هذه الطريقة اللي انا نعتمدها، كنت نشوف صديقتي تخدمها كيما هكا، كي نقولها تقول لي باللي تجي الكسرة تجي كيما نقولوا مرمله، ما تجيش ناشفة وما تجيش يابسة وتجي بنينه. وصدق صراحة صدقت في كلامها. نبدا نكمل في هذاك الماء تاعي، هذاك الكاس نكمل فيه ونلم بصباعي. خاصك تلمي حبيبتي، ما تطلقيهاش بالماء. شوفوا كاين بزاف اخوات يغلطوا ويقعدوا يزيدوا في الماء وهي déjà دايرين لها الزيت، هي تطلق في اليد، وكي تطلق في اليد على بالنا باللي السميد يزيد يطلق، هي على بها كي نجو نقرصوها نلقوها صاي جارية بالسيف باش نرفدوها نحطوها في الطاجين. هنا زدت غير ربع كاس تاع ماء، ربع كاس تاع ماء وما درتهاش complet. دوك تشوفوا غادي ندي منها غير شوية. هذاك ربع تاع كاس ما ديت منه اولا 2 مغارف ولا تاع ماء. شوفوا كي راني نمعص فيها. هنا خاصني ندخل مليح مليح الماء في السميد، ما نقعدش نزيد في الماء، لا. كي نشوف اللي راهي هنا، راهي هنا كيما نقولوا راهي دايه حقها في الماء، شوا انا خاصني هكا. هذه هي الطريقة اللي نعجن بها باش السميد تاعي يطلق غاية. هنا كيما كنتو تشوفوا زدت شوية نتاع السمن ولا زبدة ولا زيت زيتون اللي كان كاين. المهم كيما شفتوا قلت لكم زدت 2 مغارف تاع ماء وزدت شوية نتاع زبدة ولا سمن. هذاك اذا كنتو باغي ديروا هاد الاضافة، الا ما كنتوش غادي ديروا لا سمن لا زبدة، تزيدوا فوق هذوك 2 مغارف تاع ماء تزيدوا مغرف تاع ماء، ça veut dire 3 مغارف فوق هذاك الكاس اللي درناه الاول. هذه هي، قلت لكم جربت 1000 خطره كسرة الرخسيس، العجينة ما تبغيش تتلم مطلوبه، تبغي تتلم ناشفة، ها تبغي تتلم ناشفة، راكم تشوفوا فيها راهي متماسكة. دوك نحطها في القصعه تاعها ونخليها تريح واحد نص ساعة، نص ساعة قسما لما ال plan travail وندير الطاجين يحمى. هذيك النص ساعة، استغفر الله الغفور الرحيم، هذيك النص ساعة تطلق هذيك العجينة تاعي مع فيها الزيت والماء، اي صاي تولي عجينه نتاع اللي صاي واجدة للطياب، ما تتفتت ما تتقرد ما والو، تقعد غير كيما هي. شوفوا هنايا خليتها ريحت واحد نص ساعة، وجبت هنا انا الحلال صراحة ما نخدمش بيه، شاوا غير من الخواتات باش يعرفوا. شوفوا هنا كاين اما ندير لا papier cuisson لا، جبت لكم واحد l'astuce تاني اخرى، ديروا شوية سميد، اللي تعرف روحها تخاف دردر شوية سميد، هذاك السميد كي دردريه يشد لك العجينة. اللي ما عندهاش papier cuisson ولا ما عندهاش، انا ما ندير لا سميد لا papier cuisson لا، نخدم direct، يعني نسهلها على روحي باش نقدر الحاجة نبغيها ونتقنها. بصح كي تكون كاينه غير الصوالح غير papier cuisson ولا ما نخدمش، صاي ما نقعد نعكز باش نخدم. انا هنا ما ساويتهاش، صح ما كانش كاع عندي الخاطر خواتاتي، راكم تشوفوا بلي حتى صوتي راه عيان بزاف، ما كانش عندي كاع الخاطر باه نخدم ونساوي كاع. وانا بغيت نحط هذا الفيديو من اولا باش ننفع به خواتاتي، بالك ينفعكم كي تفرجوا له، وثانيا الا قدر نحط les vidéos باش القناة تاعي تطلع، هي راهي عاد باديه بصح زعما باش القناة تاعي تطلع. المهم الوصفة ناجحة خواتاتي، تجربوها 1000 خطره ناجحة معاكم، وجد جد جد سهلة. المهم انا رميت تاعي الكسرة تاعي طيب، كي شفتها طابت غير شوية قسمه حمارت غير شوية قلبتها، ما نخليهاش طيب طياب complet، ايوا نبدا نقلب فيها كيما هكا، نقلب فيها ونعاود ونحرك فيها. شوفوا نحركها كاع les côtés تاع الطاجين، parce que الطاجين déjà هنا راه حامي بزاف، يعني باش يجوني الحواف حمرين وطايبين ما يجونيش معجنين. نقضب كل واحدة شا عندها، انا درت غير السربيته وبديت هكا نعبز على العجينة باش الحمان يقضب لي في، وثاني باش هذوك الخطوط تاع الطاجين يشدوا في العجين تاعي، في الكسرة تاعي. هنا درت الكسرونه تاعي طيب. الناس اللي يبغوا القهوة تاع الكسرونه والتيرمو يجوا ساموني هنايا، انا نبغي القهوة نموت عليها، وصدقوني بالقهوة في الجنازة تاع اخي اقسم بالله لا خرجت روعه، خرجت روعه، جات واحد القهوة تغوي، ما ثقيلة ما خفيفة. انا خليت القهوة تاعنا طيب، ايوا وجيت هنا فرغتها في الترموس تاعي. استغفر الله الغفور الرحيم. يعني القهوة تاني كي تكون ثقيلة بزاف، تضر بزاف، surtout الكبده تضر كي تكون قاطعه بزاف. هنا ما تبانلكمش خفيفة، غير مازال ما رصاتش. دوك هنا ترصى، انا ما نصفيها ما ندير لها السداده ما والو، نخليها كيما هكا فرغها في الترمو، ايا ونا خليها تقعد ما باغي 5 دقائق، ايا وتتقال في الترمو. شوفوا البنات كيفاش راني نقطع، راني دايرة 2 خبزات، وشوفوا كيفاش جاو ما شاء الله، ما تفتت ما تقطعت ما والو. شوفوا كيفاش جا، شوفوا كيفاش جا من الداخل خاوية مشقة، تحس بها صابلي ماشي كسره. هنايا شوفوا كيفاش جات هذيك الحطه، هذاك الفنجان تاع القهوة اللي غادي نفرغه معاكم. شوفوا هنا كيفاش جات شابه حميمه طيبة غاية. هذاك العسل عطاها بنه، قلت لكم هذاك العسل عطاها واحد البنه شابه. شوفوا هنا القهوة تاعي كي رصات، شوفوا كي تقالت لي غير في الترمو، ما نديرها لا سداده لا والو، هاكا وتجي شابه. قلت لكم ما نكثرش المغبره بزاف تاع القهوة، تجي ثقيلة تقهم، تجي ثقيلة تضر في الراس. شوفوا هنا الكسرة تاعي، صدقوني والله جربوها، والله انا من كثرة ما ناجحة معايا ما بغيتش نراطي لكم la vidéo، قلت نبارطاجيها مع البنات باش يشوفوا الفيديو. هنا نشوفوا هذه الكليله، كاين اللي تعرفها كاين اللي ما تعرفهاش. المهم انا جبتها لي واحد هكا، واحد الجاره جات هكا توقف عليا على خويا، جبتها لي بنينه صراحة والله عجبتني بزاف مع القهوة، تعرفي كي تجي شابه تجي تغوي في البنه. هاي هنا هاد القهوة، لا الكليله عفوا. تهلاو في رواحكم خواتاتي، نتلاقاو في فيديو اخر.